ما في احد، ما في احد. ليش اللي تبي؟ ايوه ناني، وش اللي جانا؟ وش اللي جانا؟ حبيبي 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 حبيبي. لا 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 لا، هذا خطير. لا من اولها. لا لا انا ما اقدر استحمل. اخ كذا تحرجوني يا شباب، كذا تحرجوني. الله يعطيكم العافية. الله شكرا شكرا مرة شكرا شكرا من القلب إلى القلب. حبيبي حبيبي أخ اللي شكرا لك، شكرا مرة. أنا ما أدري شلون أعبر، حتى بقول اسمك ماني قادر. أنت بقول اسمك ماني قادر. الله يسعدكم دنيا وآخرة جميعا. الله يعطيك العافية على الدعم اللطيف من اول بث لي، الدعم جاني. الله انا خلاص ماني قادر اكمل. والله التوتر الف. والله انا لا تحفظوا الفيديوهات علي. استغفر الله توب عليك. والله ما ادري، ما اقدر اعبر الصراحه على الشكر اللي الدعم لي. استاذ مره شكرا. انا هذا اول مثلي. الله يسعدكم. ما بعد شيء قام محشي. استغفر. دقيقه خلي اجمع شوي اجمع شوي. الله يسعدكم. ففي لعبه. الله يعطيكم العافيه يا اخي، الله يعطيكم العافية. أنا ما أدري شلون، ما أدري شلون أوصف. شكرا مرة للدعم، شكرا شكرا. وإن شاء الله إن شاء الله يعني أكون نلت على إعجابك يا عسل. في اي بي دقيقة. انا جاي، انا انتبهت ان جاني قفت 10 زين، بس في شيء ثاني جاني. لا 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 لا، ما هذا ما هذا. عيال لا عيال والله. عيال والله ما بدري ايش اقول لكم عيال، توني فاهم. اخ قلبي عيال، والله قلبي مره. الله يعطيكم العافيه. شكرا يا عبود، شكرا من كل من دعمني. شكرا يا سعد، مره مره شكرا لك. شكرا لك يا عبد الله على الدعم اللي تقدمونه من اول بث لي، مره محفز. الله يسعدكم دنيا واخره. انا ما ادري الصراحه ايش اقول، اتعب وانا اقول لكم شكرا. الله يعطيكم العافيه. دقيقه يا شباب، انا حاليا متوتر كاول بث لي، معليش لازم ريلاكس شوي. بس على الدعم اللي اعطيتني ما في ريلاكس ابد. بعدنا الدعم اني توني بادي مره قلت ما بجمعش صدق والله يا عيال، ما بجمعش. اخ والله الله يسعدكم دنيا اخره يا شباب، والله ما تقصرتوا. والله الدعم لي على راسي انا ما والله ما ادري ايش اقول، لساني يعجز عن شكركم. شكرا يا شبيرشتو، ان شاء الله قلت اسمك صح. انا الا بنطق اسمك صح. سوبرشتور ان شاء الله اسمك صح. الله يعطيك العافية يا سعد عبد العزيز، عطاني في اي بي. شكرا على الجفت سب، والله شكرا. اتعب انا اقول لكم الله يعطيكم العافية.
آخ شكرا لك يا عبد الله، وشكرا لك يا سعد، في القلب في القلب، الله يعطيكم العافية. ما قصرت، وأنا مرة صراحة ما أدري، هذا شعور صعب إني أوصفه بالشكر.